يلا يا شيخ وليد، نادي على الباص الثاني. النساء باص اول، يلا باص اول، يلا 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 يلا. يلا باص اول، يلا. نادي على الباص الثاني شيخ وليد من عندك. الباص الثاني، يلا الباص الثاني، الباص الثاني، الباص الثاني، بسم الله، بسم الله، الباص الثاني، يلا. الباص الثاني، يلا يلا يلا. الباص الثاني. بقول لك هيك، ها هذول هذول هذا الناس دي شو منه. الباص الثاني. الباص الثاني. يلا الباص الثالث شيخ وليد. باص ثالث، يلا. الثاني ولا الثالث؟ يلا على الثالث، يلا بنتي يلا. وشو؟ الآنسة المرشدة وينها اللي معكم؟ خلاص؟ يلا يلا الثالث، باص ثالث. اللي ما بدك صور من وراهم. مو مبين شيخ عتمة. باص الثالث. يلا تطلع، وجهها وجهها، يلا يلا حركي شوي شوي، شغلي الفلشة. بعد يا مصطفى. كريدي كريدي. بعد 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 انت كمان شوي شوي، في اغراض على يسارك. خذي بهذا الاتجاه وانت. باص الثالث، يلا بنتي يلا يلا. باص الثالث، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. يلا الباص ثالث، انتم وين؟ يلا الباص الرابع، يلا الثالث على الثالث والرابع على الرابع، كل وحده ما انستها عشان ما تخربطوا. الله يجزيكم خير يا شيخنا وخلينا اياكم. راح يجيبوا هذا الصغير هذا. الله يجزيكم خير، خلينا اياكم. الله يرضى. اهلين، سريتوا يعني الحمد لله. كثير كثير، الله يفرح قلبك يا ربي. روح الله يرضى عليكم، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله يعافيكم. اهلين اهلين اختي، اهلين اهلين، الله يعطيكم العافيه. يلا على الباص، يلا. وعليكم السلام. شو ام عمر، ان شاء الله سريتوا؟ لا رح تطلع شباب على فكرة. يلا الباص الرابع، يلا يلا يا بنات، يلا. ها؟ ايه.